दरूद हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। दुनिया का कोई ऐसा काम नहीं जो इस दरूद को 11 बार सुनने से पूरा ना हो। तो दोस्तों, आपकी इसी ख्वाहिश पर इस दरूद पाक को 11 दफ़ा इस वीडियो में रिकॉर्ड किया गया है। तो आप इस दरूद पाक को एक बार मुकम्मल सुन लें और 11 दफ़ा पूरा हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। दरूद हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन रूहुहु मिहराबुल अरवाहि والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين.
اللهم صل على من هو إمام للجنة عباد الله المؤمنين إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام للجنة عباد الله المؤمنين إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون اللهم صل على من هو إمام الأنبياء إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين اللهم صل على من هو إمام للجنة عباد الله المؤمنين
إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء، إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء، إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن
والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء، إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام للجنة عباد الله المؤمنين، إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء، إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام للجنة عباد الله المؤمنين، إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على
إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء. إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء. إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل
اللهم صل على من هو إمام للجنة عباد الله المؤمنين إمام أهل الجنة عباد الله